بعد كما تعلمون أن نظم التعليم متعددة في مختلف بلدان العالم، وهذا التعدد سببه العوامل والقوى العديدة، سواء كانت سياسية أو اجتماعية أو دينية أو اقتصادية أو غيره، فبتؤثر على نظام التعليم فتجعله يبنو على نحو معين. ودائما أردد أن الهدف الأسمى للتعليم في أي مجتمع في الماضي والحاضر والمستقبل حتى تقوم الساعة يتلخص في 3 كلمات: إعداد مواطن صالح. والقطاع الأساسي المناط به تحقيق هذا الهدف هو التعليم. لكن التعليم كما ترون في الآونة الأخيرة ومع ظهور العولمة لم يعد وحده هو المؤثر في تحقيق هذا الهدف، حيث هناك مؤسسات تربوية أخرى تشكل شخصية الإنسان. موضوع اليوم حول اليابان. ولماذا اليابان؟ أظن من زمن بعيد كانت اليابان بترسل ناس يتعلمون في مصر ويعودوا لليابان ليطورون. الآن انقلبت الأمور، أصبحنا نحن من نبحث عن طريقة توصلنا لليابان لنتعلم من اليابان. أنا كنت دائما أردد مقولة منذ 10 سنوات وما زلت، وهي: إذا أردت أن تعرف اليابان فانظر في كل بيت عربي ستجد اليابان. وكنت أقصد بهذه المقولة، أقولها مرة ثانية: إذا أردت أن تعرف اليابان فانظر في كل بيت عربي. وكنت أقصد بذلك أنه من حوالي 10 أو 15 سنة أو يمكن 20 سنة فاتت، كان أي عربي في أي دولة عربية يوم ما يفكر يشتري سلعة أول حاجة يقول له: إيه دي، ياباني ولا إيه؟ الحقيقة يعني في طول البلاد العربية وعرضها، ويمكن في دول تانية غير الدول العربية. طيب ده بتعكس إيه؟ بتعكس جودة المنتج الياباني. إحنا بعد 30 سنة بنتكلم في الجودة، والآن كما تسمعون في المقررات الدراسية أو في الصحف أو في الإعلام أيا كان، الجميع ينشد الجودة. اليابان بتتكلم في الجودة من يوم ما دمرت اليابان وبدأت تستعيد قوتها كدولة صناعية مؤثرة جدا جدا في العالم. بالرغم من الزلازل والبراكين والمشاكل اللي بتحصل في اليابان، إلا أنها بتنهض بسرعة. لماذا؟ التعليم ثم التعليم ثم التعليم في اليابان. اليابان الآن بتنافس أكبر الدول المتقدمة في العالم، أمريكا أو باقي الدول الصناعية. طيب اليابان لما كانت بتنتج، أيام ما كنت بقول إنه في كل بيت يابان، كنا بنتكلم عن التلفزيون والكاسيت والسخان والراديو والأمور البسيطة. اليابان لم تعد تنتج هذه السلع لأنها تعتبرها حاجة زي إيه؟ وإحنا كده بنتسلى على اللب في أيام الشتاء. اليابان بتعتبرها حاجة ما تشغلش العقل الياباني والصناعة اليابانية بالأمور البسيطة. فعملت إيه؟ أنشأت شركات في ماليزيا وغيرها من الدول بحيث إنه يستخدموا العقلية اليابانية والأيدي غير اليابانية. شوفوا الناس قد إيه بتفكر. بدل ما يشغل مصنع عشان يعمل شاشات تلفزيون أو غيره أو كذا، لا، يروح ماليزيا ويعمل مصانع تنتج قطع غيار معينة ثم مصانع تجمع.
فيستخدم العقلية اليابانية ويستخدم الجثمان أو البنية غير اليابانية. فده عالم بيفكر. طيب ليه كل ده؟ التعليم. عشان كده كنت بقول في أول محاضرة وما زلت أن التعليم مرآة بتعكس ثقافة وقيم وعادات وتقاليد وتقدم وجودة الشعوب. فاحنا هننظر في التعليم الياباني بحسب ما يعني يحكمنا الوقت الزمني والموضوع نفسه، انما اذا اردت ان اتحدث عن اليابان يمكن اخذ السنه كلها اتحدث عن اليابان. وانصحكم اللي بيدخل على المواقع الانترنت وغيره هيدخل على اي موقع سواء كان جوجل او ياهو ايا كان ويكتب بس التعليم في اليابان، هتجد خريطه اليابان جغرافيا، وهتجد حاجه عن تاريخ اليابان، السكان في اليابان، اللغه اليابانيه، الديانه اليابانيه، النمو السكاني، الاقتصاد الياباني الى اخره. انما بحكم الزمان والمكان والموضوع فاحنا بناتي يعني زي قشور او اسس، وعليكم بقى اللي يحب يستفيد يقدر يطالع مواقع الانترنت. ولو رحت الويكيبيديا، والويكيبيديا يعني موسوعه بتتكلم عن العالم كله، بس برضه بتعطي مختصرات يعني. ويكيبيديا على الانترنت. نعم مش سامع كويس. طبعا ممكن هو على اي حال في اساليب كتير انك تعمل سيرش او بحث على الموقع هيعطيك معلومات كثيره عن اليابان وغيرها من الدول. نظام التعليم في اليابان جدير بالتحليل والدراسه والبحث. ليه؟ لأنه هذه الدراسة بتعرفني على مختلف نظم الحياة الاجتماعية والعوامل التي تؤثر في التعليم في الدولة. إرادة التغيير التربوي الياباني، إرادة التغيير، أنا أضيف لها إدارة التغيير. يعني في إدارة وفي إرادة. فأما الإرادة حاجة نابعة من النفس، حاجة سيكولوجية، حاجة نفسية. إرادة يعني صفة يتصف بها الإنسان، الإرادة إنه يغير. وأما الإدارة فهو تنظيم يعني الإرادة حاجة بتنبع من النفس، شخصية إلى حد كبير. أما الإدارة فهو تنظيم بيقر المجتمع أو بتقر المؤسسة وله أهداف، وعلى الناس القائمين على هذه الإدارة أن يلتزموا بها. فإذا كانت اليابان عندها إرادة التغيير، أنا هضيف لها كمان إدارة التغيير. فالمجتمع الذي يتمكن منه أو يكتسب أو تكون عنده صفة أو خاصية إرادة التغيير ثم إدارة التغيير بضرورة سوف ينجح النظام التعليمي. ليه؟ لأن هذه الإرادة ومعها الإدارة بتمثل قوة دفع رئيسية، لأنها بتوجه نظام الحياة العام مش بس في التعليم. التقارير اللي بتعملها المنظمات الدولية في حاجة ايه؟ العلة؟ لا، نقصد سبب.
نظام التعليم في اليابان. عندهم إرادة التغيير ثم إدارة التغيير. إيه؟ عشان إيه؟ ما أنا قلت في الأول إحنا بندرس التعليم في اليابان لأنه نموذج لدولة متقدمة استطاعت إنها تنهض بالتعليم، والتعليم الياباني من حيث الجودة على مصاف الدول المتقدمة، وهي تجربة يمكن أن يحتذى بها نظرا لأنها تجربة متقدمة كونت متعلم ياباني قادر على المنافسة في العالم كله. اليابان كمان معدلات النمو الاقتصادي مرتفعة، وبالتالي متوسط معدل الدخل الياباني مرتفع، والياباني شخص منتج على أي مستوى من المستويات. احنا لما بندرس نظام تعليمي عاوزين نستفيد منه، فلما بناخد نظام لأنه نظام متقدم فالعلة أو السبب إنه النظام التعليمي الياباني نظام متقدم، كما أن اليابان دولة من الدول على رأس الدول المتقدمة. تقارير الهيئات الدولية بتشير إن اليابان والدنمارك وغيرها يعني أهو من أفضل الأمثلة اللي ممكن نتحدث فيها في مجال التنمية بشكل عام والتعليم بشكل خاص. ليه؟ بسبب استخدام التربية أو التعليم في سبيل التخطيط المقصود، ده بيشكل جانب من جوانب الخبرة اليابانية اللي المفروض الدارسين والطلاب في المجتمعات الأخرى يستفيدوا منها. طبعا اليابان كدولة كما تعلمون دمرت في الحروب، ولكنها استطاعت أن تتغلب على المعوقات والإشكاليات الناتجة عن تدميرها بقنبلة هيروشيما، ثم استعادت اليابان قوتها مرة أخرى. فهي تجربة يحتذى بها. بنتكلم عن اليابان، الشخصية اليابانية في إطار نظام اجتماعي. هنشوف هذا النظام شكله ايه. ادي موقع اليابان مكانها. مكان اليابان مجموعة جزر يعني بتحطها المياه من كل الجوانب، وبعض الناس المهتمين بالإسكان والتعمير بيقولوا ان اليابان بنت مباني بتدور على محور، يعني نتيجة للتقدم التكنولوجي الرهيب في كل المجالات ومنها مجال الإسكان. بيبنوا في الجزر اللي هي بتحيطها المياه من كل النواحي أبنية عمارات يعني تقدر تحركها في اتجاهات مختلفة. ووقتها في الوقت ده لما اتقال الكلام ده قالوا انتوا مستغربين ليه؟ ده في مصر في ناس بنت عمارات أو شقق جوه عمارات بتتحرك على محور، عشان يعني لو الناس عاوزة تجيب الشمس تلف الشقة وتلف العمارة تدور في اتجاه معين عشان تشمس الشقة. طب احنا في الصيف وعاوزين نهوي الشقة نجيبها ناحية البحر. صحيح الكلام ده كتب في الصحف، ولما يعني تتبعنا هذه المقولات الله أعلم بصحتها قالوا دي تبع فنانات وقالوها بالاسم. طبعا أنا مش هذكر الاسم عشان ما أعملش دعاية. طبيعة الجغرافيا في اليابان، الطبيعة البركانية بتنعكس في طباع وتصرفات وسلوك اليابانيين، وده طبعا جعل الناس يتحملوا المشقة والصبر وغيره. والاتجاه نحو صنع البدائل ده مهم قوي. انا كنت لسه بتكلم دلوقتي عن الشقة اللي بتدور، ما هو ده نوع من البدائل. لان عاوز شمس الفها ناحية الشمس، عاوز هواء الفها ناحية البحر،
دي بدائل يعني. طبعا دي كمان اقدر اقول انها يعني في المناطق الجبليه الوعره اللي هو حيث البدو والقبائل برضه بتكسب الناس نوع من الصبر والجلد وتخلوهم يفكروا دايما في بدائل لحلول المشكلات. لو رحنا اي منطقه بدويه في مصر او في غيرها هنلاقي الناس برضه طبائعهم بتتكيف مع البيئه. وكمان حتى في السلوك الانساني، في التربيه لما بنلاقي اسره بتربي ابنائها على مش عاوز اقول الدلع، انما يعني اطلب تجد كده باختصار. في نظام في التربيه اسمه نظريه اطلب تجد. يعني كل ما يطلبه الطفل من اكل او شرب او ملابس او لعب او غيره يجد. وفي اسر بتقول له طب حالك، يعني منين اجيب لك؟ طيب دول طبعا الابناء لما بيكبروا بيظل يطلب تجد ده اللي عندهم، حتى يبقى له اسره بيبقى له ابناء عاوز حد يجيب له كل حاجه. في حين انه اللي بيقول له دبر حالك، وفي طبعا تجارب كتير وانتوا ادرى بها مني يعني، انه نظام التربيه في الصغر وزي ما بيقولوا التربيه او التعليم في الصغر كالنقش على الحجر، دي حقيقه. الابناء اللي بيربوا على الخشونه والرجوله والتحمل الصعوبات وغيره بتنعكس هذه النظريه التربويه في سلوك الابناء بعد ما يشوفوا ويكبروا ويكونوا رجالا. طيب الشريحه اللي بعدها الناس في اليابان. في تجانس عرقي، يعني الناس كلها بينتموا لاصل واحد، اصل ياباني، باستثناء يعني نسبه قليله اصولهم كوريه. وكثافه السكان معقوله، يعني 830 فرد لكل ميل، والميل اظن بيساوي كيلو 6/10، 1.6 كيلو متر مربع. يعني لما نوزع 830 بني ادم على 1.6 كيلو متر مربع منطقي. طب لما نيجي مثلا ناخد، تعالوا كده نتصور المساحه دي كمساحه مربعه، وتشوف لو بدأنا مثلا يعني من اول شارع جهاد واحنا جايين من على البحر، وهنمشي لفين عشان يبقى قربنا على 2 كيلو الا ربع، نروح لغايه فين تقريبا؟ مين فيكم بيركب رجلين؟ مين بيركب رجلين؟ كلكم؟ الحمد لله، نعمه وفضل من الله. هنمشي للطريق الدولي تقريبا في تصوري. يبقى لو بدأنا من اول جهاد ومشينا لعند الطريق الدولي اللي هو اما تروح طنطا ودمياط او تروح القاهره وتدخل المنصوره، تقريبا 2 كيلو متر او 2 الا ربع. طب لو مشينا في الاتجاه الثاني عشان نعمل المساحه، ما هو المساحه دي المقصود بها كيلو متر مربع، يعني الطول قد العرض. لو بدأنا من عند بوابه الجامعه وهنمشي نروح تقريبا لاخر الجلاء، تقريبا 2 كيلو ولا اصغر ولا اكثر تقريبا يعني. فشوفوا المساحه دي فيها 830 فرد، يبقى الكثافه معقوله ولا بتشكل صعوبه؟ معقوله. طب شوفوا بقى المسافه دي في المنصوره فيها كام عماره، والعماره فيها كام شقه، والشقه فيها كام راس؟ هيطلع كام؟ 4-5,000 10,000. تخيل، انا في رايي اكثر من 10,000. يبقى 830 في هذه المساحه في اليابان بيقابلها 10,000 في المنصورة، ويمكن 100,000 في القاهرة. طب لو رحنا الأرياف ممكن يعني تبقى قريبة من اليابان. على أي حال بس ده مثال لاستنفار العقول يعني أو للتفكير. الشعب الياباني بيمثل مجموعة تتسم بالوحدة والتجانس، وده بيفسر
تطور اليابان. اليابان بيهتموا جدا بالعمل، اشتغلوا عدد ساعات كثيرة. قيمة العمل مهمة جدا جدا في اليابان، وده أساس مهم جدا في تقدم اليابان. احنا ورثنا في العالم العربي للأسف الشديد منذ زمن طويل احتقار العمل، خاصة العمل اليدوي. وقديما الفلاسفة كانوا قسموا الإنسان إلى تقسيمات متعددة، يعني فصلوا بين العقل والجسد، وقالوا إن كل ما ارتقى الفرد في التعليم كل ما نضج عقله وبقى صاحب فلسفة وصاحب أهداف، وده يبقى الطبقة الأعلى من الشعب. طيب، ودول ما لهمش بقى في الزراعة ولا في الصناعة ولا غير، دول الحكماء والفلاسفة. طب مين اللي يشتغل في الأرض الزراعية؟ مين اللي يحرس الوطن أو المجتمع؟ مين اللي يقوم بأعمال الحداد والنجار والسباك وإلى آخره؟ دول طبقة تانية من الناس. فالعمل اليدوي احتقر في منطقتنا لفترة طويلة من الزمن، وأنا في رأيي أن هذه القيمة ما زالت موجودة حتى الآن، بدليل. إيه المبرر أو الدليل اللي أنا أسوقه؟ إنه حتى الآن كما تعلمون إن نظامنا التعليمي في مصر يبدأ، وأنا هتكلم عنه بعد كده بالتفصيل، لكن بالمناسبة يعني بسرعة، إن مرحلة حلقة أولى من التعليم الابتدائي مدتها 6 سنوات، ثم الحلقة الثانية من التعليم الأساسي الإعدادية 3 سنوات. بعد الإعدادية ووفقا للمجموع، والمجموع ده لا يشير إلى قدرات الطالب في الوقت اللي احنا فيه، فبيبدأ الطلبة يتصنفوا إلى صنفين. الأول التعليم الثانوي العام حيث فرص دخول الجامعة وغيره، ثم التعليم الثانوي الفني. والناس طبعا ما شفناش حد على فرض إن المجموع ده دقيق يقيس القدرات. ما شفناش حد مثلا حقق مجموع عالي وراح مدرسة الصناعة أو الزراعة أو التجارة، أليس كذلك؟ وده يعني سببه في إيه؟ في بس كم في المية؟ جدا جدا. وبعدين لما بيدخلوا هو بشكل عام، احنا لو عملنا حصر للطلبه اللي بيدخلوا التعليم الفني، اولا ما بيتعلموش حاجه، قدراتهم فعلا محدوده بناء على المجموع اللي حصلوا عليه. وان كان هذا المجموع قد لا يكون دقيقا، يعني قد لا يعكس قدره وكفاءه الطلاب، لكن تظل نظره الناس حتى لو الطلبه دول كانوا كويسين، لكن تظل نظره الناس يقول لك لا، وانا ليه ابني ياخد دبلوم زراعه ودبلوم تجاره؟ لا، يروح الثانوي احسن، لان تبقى عنده فرصه لدخول الجامعه. وان كانت هناك بعض المعاهد العليا والكليات التي تقبل طلبه من المدارس الفنيه، يعني احنا السنه دي جايين من جامعه المنصورة 1120 طالب دبلوم صناعي داخلين كليه الهندسه، وفي يعني معاهد عليا وكليات اخرى بتاخد هؤلاء الطلاب. يعني ده بس بيؤدي تمثيل انه قيمه العمل اليدوي لما الناس بتحتقرها ازاي بتاثر على صياغه سياسات التعليم. العقائد اليابانيه الدين وضعه هامشي في حياه اليابانيين. بيشتغلوا برضه وفقا للعلمانيه، انا اتكلمت عن العلمانيه قبل كده. عندهم لكن في نفس الوقت عندهم نظام اخلاقي خدوه من الكونفوشيوسيه. كونفوشيوسيه دي عباره عن ايه؟ عباره عن نظام عقلاني في فهم الطبيعه، يعني الطبيعه تفهم عقليا وليست روحيا وليست دينيا.
البني آدم الياباني. وهذه العقيدة اليابانية أيضا بتؤكد على نظام اجتماعي بيقوم على أساس أخلاقي صارم. المهم أن الناس تحترم هذه المبادئ الأخلاقية أيا كانت، لكن المجتمع بيقدرها ويحترمها ويتمسك بها ويتأثر بها. أيضا هناك هذه الأخلاقيات الصارمة، ونقطة مهمة جدا الحقيقة في اليابان بتقف على قمتهم الحكومة التي تحكم بمين؟ برجال ذوي علم وحكمة أخلاقية سامية. يمكن يحضرني في هذا المقام الإشارة إلى أردوغان. كلكم سمعتوا عنه؟ أردوغان، رجل طيب أردوغان، تركيا، رئيس وزراء تركيا. شوفوا الحقيقة موقف هذا الرجل من اللي بيحصل في سوريا، بالرغم من يعني موقفه ممكن يأثر على بلده، وهو أثر فعلا. يعني أحدث شيء امبارح ولا أول امبارح، حافلة ركاب تركيا راجعة من الحج على الحدود ضربوها، السوريين ضربوها فأصابوها إصابات خطيرة. يعني أقصد أقول إيه؟ ده نموذج القائد اللي فعلا هيطور بلده. وطبعا الحدود السورية متداخلة جدا في الحدود التركية، إلا أن الرجل كان يعني شجاعا وقال ما يمليه عليه ضميره، مع ان ما فيش دولة عربية حتى الآن يعني ادى التصريح كده يعني شفاف. لكن موقف الجامعة العربية يمكن هم في إطار الجامعة العربية يعني خدوا موقف ده كويس في حد ذاته. لكن أنا عاوز أقول أردوغان كشخص قال رأيه على الملأ كله، بالرغم من أن هناك علاقات دينية وأسرية وتاريخية واقتصادية وغيرها تربط بين البلدين. فالمجتمع يتقدم كما تقدمت اليابان لو حصل الكلام ده، ان الحكومة اللي تحكم تبقى فيها رجال ذوي علم وحكمة أخلاقية سامة. أليست هذه تجارب يمكن الاستفادة منها؟ 70 ل 80% من الشعب الياباني بينتموا إلى هيئة دينية أو أكثر، إلا أنهم يعني غير مؤمنين بأي ديانة معينة. وطبعا اليابان يعني الإحصائية المتوفرة عندي يعني أن هناك حوالي 100,000 ياباني بيعتنقوا الدين الإسلامي. واللي منكم بيدخل على موقع الإنترنت يمكن يلاقي الرقم مختلف شوية، ويا ريت اللي يبحث منكم يقول لنا الرقم الصحيح كام، أو الرقم ده قديم شوية، يمكن يكون أكثر الآن أو أقل. طيب العامل الديني بيأثر على نظام التعليم طبعا زي ما شرحنا قبل كده. اللغة في اليابان، أنا سبق لما كنت بتحدث عن القوى والعوامل التي تؤثر في نظم التعليم أشرت إلى اليابان، وقلت هيجي وقتها وأتكلم عنها بالتفصيل. اللغة هي الوعاء الذي تتشكل فيه شخصية الأمة. وأشرت أيضا في حينها إلى أهمية تعلم اللغات بس في مراحل عمرية متقدمة. وساعتها يعني تناقشت معكم في مسألة تعليم اللغة الإنجليزية فيما قبل التعليم الابتدائي في الكي جي 1 والكي جي 2. كانت لكم ملاحظات، اتفضلوا.
تسألي يعني؟ بتسألي، اتفضلي. احنا لما نقول العوامل الدينية بتؤثر في التعليم والعوامل الأخلاقية بتؤثر في التعليم، ولما نقول إنه هناك تباين بين المجتمعات من حيث نظام التعليم وصل لما وصل عليه بصورة معينة نتيجة عوامل متعددة. محدش قال إن اللي يتخلى عن دينه هيتقدم، ليس صحيح. طيب طب ايه رايك في ماليزيا؟ ماليزيا دولة إسلامية من الدول المتقدمة جدا، من النمور السبعة اللي اتكلموا عنها. يعني هو الدين أحد العوامل المهمة جدا التي ترفع من قدر المجتمع، لكنه ليس العامل الأوحد. هناك عوامل عديدة بتؤثر في نظام الدولة ككل فتجعله يعني متقدما أو متخلفا. لما نروح للسعودية أو الخليج العربي بشكل عام، هذه الدول في كل حديث وفي كل حوار وفي كل خطة بيرسموها بينصوا على أن الدين الإسلامي هو الأساس في تقدم المجتمعات، وينطلقوا من أي مقولة في أي مكان. هم هذه الدول في عداد التقدم هم أكثر تقدما منا على فكرة. طيب بس هل هذا العامل هو العامل الأوحد الذي أدى إلى تقدم هذه الدول؟ لا. العوامل مجتمعة بتؤثر في النظام، في نظام الدولة بشكل عام، فتجعل هذا النظام يتقدم أو يتأخر. هذه واحدة. والثانية أن مؤشرات التقدم اللي بتضعها الهيئات العالمية كاليونسكو والأمم المتحدة وغيره هي برضو من وضع الإنسان. فالمؤشرات قد تزيد أو تنقص بنسب معينة، قد لا تكون نهائية، لكن على أي حال لا يوجد عامل واحد مجمل القول، يعني لا يوجد عامل واحد يؤثر على الدولة فتجعلها تتقدم أو تتأخر، بل إن محصلة هذه العوامل مجتمعة هي التي تؤدي إلى تقدم الدولة أو تخلف. لكن ما فيش شك أن العامل الديني ذات تأثير قوي. المهم أن الدولة تطبق وتنفذ الدين الذي تؤمن به، ده الأساس. بالنسبة للغة في اليابان، هرجع للغة تاني برضه في سؤال المفروض أسأله لكم. اللغة يمكن يأتي بعد شوية. طيب بالنسبة للغة اليابانية زي ما بقول، اللغة وعاء بيشكل شخصية الأمة. من أول ما الأطفال يولدوا بيتحدثوا اللغة الأم. لما رجعنا لتأثير اللغة اليابانية على التعليم لقينا الآتي: في المرحلة الأولى من التعليم في اليابان، اللغة اليابانية بتستحوذ على النسبة الأكبر من الموضوعات الدراسية التي يدرسها الأطفال اليابانيين في الابتدائي. تاني، لما استعرضنا المقررات أو الموضوعات الدراسية التي تدرس في الابتدائي في اليابان، اللغة العربية، اللغة اليابانية، الحساب، العلوم، الدراسات الاجتماعية، الأنشطة، الألعاب، إلى آخره إلى آخره. لقينا أن اللغة الأم اليابانية بتستحوذ على النصيب الأكبر من حيث الحصص أو عدد الساعات أو الموضوعات في اليابان. ده بيشير لإيه أو بيدل على إيه؟ على مدى اهتمام اليابان باللغة الأم
اليابانية إيمانا أو تطبيقا لمقولة أن اللغة هي التي تشكل شخصية الأم. وبعدين لما بينتقل الطفل الياباني لإعدادي بيبدأ نصير اللغة يقل شوية، يبدأوا يتكلموا بقى في الحساب والعلوم وهكذا كلما تقدم. وبعدين يسمحوا له بقى في الثانوي يدرس لغة ثانية غير اليابانية. يعني مش يجي في الكي جي 1 والكي جي 2 ويدرسوا له مثلا لغة عربية في اليابان، ما بيحصلش الكلام ده. يبقى إذن بيدرس اللغة غير اللغة الأم في المراحل الدراسية أو المراحل العمرية المتقدمة. يبقى لا بأس من تعلم اللغات الأجنبية ومن تعلم لغة قوم إيه؟ آمنوا. يبقى مهم، بس إيه التوقيت الزمني المناسب لتدريس لغة غير اللغة الأم، هو ده الأساس. أنا بشوي عشان أسمعه. اللغة اليابانية تقريبا أصعب لغة في العالم، لأنها قال بسبع طرق وبتتكتب بثلاث طرق. دي حاجة حضرتك برضه اسمها. ولحد دلوقتي التعليم في اليابان الشيء المميز عنه في العالم إن كليات الطب أو الهندسة أو كليات القمة اللي هناك بيتم تدريسها اللغة اليابانية. في الحين إن إحنا عندنا هنا كدولة لحد دلوقتي مش قادرين نغير فكرة إن إحنا في كليات الطب عندنا أو الهندسة نستعين باللغة بتاعتنا. ده سوري عنها. ودي حاجة بتعمل بها بالدول المتقدمة. اليابان يعني اعتقد انها سر تفوق بعض الشعب. اشكرك على التعليق. زميلكم بيقول انه في اليابان لغايه 17 سنه يعني الثانوي، يعني زي ما انا قلت بيتعلموا اللغه اليابانيه، وبعدين في الجامعه بيدرسوا الطب والهندسه والكليات دي بلغتهم، وده شيء طيب جدا. وبالمناسبه سوريا وما يحدث في سوريا الآن هي الدولة العربية الوحيدة التي درست الطب باللغة العربية. طيب ونجحوا إلى حد كبير في تعريب دراسة الطب، ودي الدولة العربية الوحيدة. نحن في مصر أو في باقي الدول العربية ما زلنا ندرس الطب باللغة الأجنبية. والحقيقة هي قضية فيها جدال وفيها حوار. في فريق يعني بيؤيد التعريب وفريق ضد التعريب، وكل فريق له وجهة نظر، وأنا هسرد وجهتي النظر بسرعة. فأما الفريق المؤيد بيستشهد باليابان وغيرها انها طبعا انجلترا وامريكا والدول، هذه الدول بتدرس الطب بلغتها، اللغه الانجليزيه. يعني معظم الدول العالم بيدرسوا اللغه الانجليزيه. فبيقولوا ان دي لغه ودي لغتنا الام وهي المطلوبه، وعشان يعني الناس تفيد الدوله اكثر فبتدرس مش بس هاتين الكليتين لكن جميع الدراسه الجامعيه تكون بلغه البلد. ده المؤيد. المعارض بيقول يعني اولا التعريب صعب جدا، ثانيا ان المصطلحات الطبيه كل ثانيه او كل دقيقه في جديد في المجال، فيصعب علينا ان احنا نلاحق بهذا الرد نظرا للتغير السريع جدا في دراسه الطب. على اي حال كل فريق له حجته، لكن المنظمه الاسلاميه للتربيه والثقافه والعلوم اسمها الاليكسو دي معنيه بشؤون التعريب، بتعمل ندوات ومؤتمرات وبتحاول انها فعلا تثير هذه القضيه بين الحين والاخر، وحتى بتقول للناس الجامعات العربيه ان احنا ما عندناش مانع كمنظمه مهتمه بهذا الامر ان احنا يعني نساعدكم في التعريب ونتحمل احنا نفقات او التمويل لتعريب هذه المقررات. القضيه ما زال فيها جدال وهتاخد يعني الوقت بعض الشيء. بالنسبه للخصائص الاجتماعيه، الاسره اليابانيه مسؤوليه كبيره لانها بتشارك الدوله في التعليم. والكل يسعى لتطوير الدولة، أي الدولة اليابانية.
الشخصية اليابانية بتتسم بالقدرة على اكتساب المعرفة واستيعابها ونقلها والشغف بالعلم والمعرفة. تخيلوا من حوالي 180 سنة تقريبا، 125 أو 130 سنة، 135 سنة، سنة 1875 ميلادي، كان ما يقرب من يعني تقريبا نص التلاميذ في الابتدائي من الذكور وحوالي 19% من البنات تتموا التعليم الابتدائي، ودي أرقام كبيرة يعني إذا ما قارنت بالدول الأخرى. وإكمال المرحلة الابتدائية مؤشر من مؤشرات التقدم في التعليم، ثم هي مؤشر من مؤشرات تقدم الدولة ككل. يعني إيه الكلام ده؟ يعني لو مثلا مدرسة ألف في المنصورة دخلها في الابتدائي 1000 تلميذ ومشينا وراهم هم بعينهم، يعني شفنا ال1000 دول طلعوا سنة تانية بقوا كام؟ ثالثة بقوا كام؟ رابعة بقوا كام؟ لغاية سنة 6. من 6 ابتدائي 1000. يبقى نسبة الاحتفاظ التعليم بالتلامذة كام؟ وده مؤشر جيد جدا. طب لو ال1000 دول طلعوا سنة تانية بقوا 800 ووصلوا سنة 6 بقوا 500، يبقى كفاءة التعليم كام؟ 50%. وهكذا. ونفس الشيء بيتقال على التعليم الثانوي، ونفس الشيء بيتقال على التعليم الجامعي، وده مؤشر مهم جدا دولي، مؤشر دولي من مؤشرات قياس التقدم التعليمي. احنا يعني اتفضلي. احنا يا جماعه مش في المرحله الابتدائيه او الاعداديه او الثانويه، احنا في الجامعه او الجامعيه. احنا في ايه؟ في بوست جراديوت، يعني الناس اللي اتخرجت. وبعدين يعني انا بعطيكم الخلاصه في المحاضره، لكن مش همشي امر سطر سطر. فالمفروض ان انا بدي يعني معلومات عامه، وانتوا بناء عليها تبداوا ايه؟ يعني تقراوا وتبحثوا. يعني مش همشي سطر سطر، لان انا معذره في التعبير يعني مش في المدرسه الان، احنا في الجامعه. طيب الشخصيه اليابانيه، نشوف بقى الام اليابانيه لما سالوها عن امتحانات الابناء ماذا قالت؟ طبعا دي مش موجوده في الكتاب، دي قراءات، يعني قراءات عامه. انا بس حبيت مش حاجه خالص، مفيش حاجه من اللي حضرتك كلها في الكتاب. طيب على اي حال خذوا بما تسمعون الان واقرأوا حوله. الام اليابانيه لما سالوها عن امتحانات الابناء ماذا قالت؟ مين يخمن الام اليابانيه قالت ايه؟ وليه انا قلت الام اليابانيه ما قلتش الاب الياباني؟ طيب الام اليابانيه قالت لو الامتحان بتاع بنتي او ابني يوم السبت الجاي، فقبلها ب10 ايام او اسبوع او شهر بستعد للامتحان كما لو كنت اجهز ابني او بنتي للعرس، للفرح يعني. شوفوا قد ايه الام اليابانيه مهتمه بالتربيه وبالتعليم. فقالت احنا بنستعد قبل يوم الامتحان كما لو كنت بستعد لتجهيز بنتي او ابني ليزف يوم عرسي. الام اليابانيه بتعمل ايه؟ بتذاكر مع الاولاد، بتوجه الاولاد،
وتقيمهم بطريقة معينة وتوقيت معين وتصحيهم. يعني هي تقوم على أمر الأبناء في كل ما يخص المذاكرة والشرح والأسئلة والإجابة عليها وإلى آخره، كما لو كانت هي المدرس الخصوصي. الاقتصاد الياباني والاقتصاد الياباني هيذكرني بمقولة دائما ما أرددها، ويمكن سألتكم فيها في وقت ما، وهي المقولة اللي بتقول: كلما كانت الدولة غنية كلما كان التعليم أجود. الدولة الغنية هيبقى فيها التعليم أجود، يعني ذات جودة مرتفعة. وده يعني أن هناك علاقة فردية بين النمو الاقتصادي والنمو في التعليم. لكن يعني عقبت على ذلك أيضا وقلت أن توفر المال أو الإنفاق على التعليم هو شرط ضروري، ولكنه غير كاف لجودة التعليم. لماذا؟ لأن ممكن أوفر للتعليم ميزانية كبيرة، لكن أوجه الصرف في غير ذات موضعها. يبقى المهم توفير الميزانية وتمويل أكبر للتعليم، لكن في نفس الوقت إزاي أستغل هذا التمويل الاستغلال الأمثل. كما لو كان واحد دخله كبير لكنه ينفق بسفه أو بينفق في مواطن غير مطلوبة، وواحد ثاني دخله كبير لكنه ينفق كل حاجة في مكانها الصحيح. الاقتصاد الياباني طبعا اقتصاد الآن يعني اقتصاد مرتفع جدا، من أعلى الاقتصادات في العالم. التعليم الإجباري أو الإلزامي في اليابان بدأ من حوالي 100 سنة أو 110 سنة. بدأت ب4 سنوات التعليم الإجباري أو الإلزامي يعني، ثم ارتفعت إلى 6 سنوات. وتقريبا دول العالم كلها الآن عندها التعليم الإلزامي أقلها المرحلة الابتدائية، يعني 6 سنوات في الابتدائي، وأقصاها حتى المرحلة الثانوية. معلومة مهمة الإشارة إليها: الإلزام يعني أو الإجبار في التعليم يعني أن الدولة ملزمة بتوفير التعليم للأطفال لا حتى سن معين. فدول العالم تتلخص في الآتي من حيث الإلزام: في دول ملتزمة بالتعليم الابتدائي، توفير التعليم الابتدائي إلزامي على نفقة الدولة لعند نهاية المرحلة الابتدائية. والنمط الثاني من الدول ملزم بتوفير التعليم لأبناء الوطن حتى نهاية المرحلة الإعدادية. والنوع الثالث من الدول ملزم بهذا حتى نهاية المرحلة الثانوية. وكل الدول اعتبارا من الجامعة غير ملزمة، التعليم ليس إلزاميا. يحب يواصل تعليمه يتفضل، سواء كان تعليم مجاني أو تعليم خاص، واللي مش عاوز يكمل تعليمه خلاص هو حر. ده يعني ملخص لمراحل الإلزام أو سن الإلزام في دول العالم. حد له سؤال؟ إيه رأيكم؟ مصر الإلزام في مصر اللي عندي فين؟ مفيش عادي يعني براحتك. الإعداد. مفيش. الإعداد. مصر ملزمة حسب اللوائح والقوانين ان التعليم الزامي لعند الحصول على المرحلة الإعدادية. بعد كده المرحلة الثانوية أو الجامعية لمن يرغب. وطبعا في مطالبات كثيرة، وإن كان يعني الدولة برضو صحيح هو حسب اللوائح اللي عند الإعدادية، لكن أنا أرى إنها ممتدة حتى الثانوية العامة.
الدولة ما بتمنعش حد انه يواصل تعليمه الثانوي العام او الفني وكمان بتصرف عليه. يعني الدولة اللي بتصرف على التعليم في مصر من اول اولى ابتدائي لعام ثالثة ثانوي او ما يعادله. بعد كده في الجامعة الامر بيختلف. وطبعا في اتجاه انه كمان تبقى الجامعة مرحلة إلزامية، بس ده الحقيقة يعني درجة عالية من التقدم لو احنا هناخد العالم كله كقياس. هو طبعا سؤال وجيه الحقيقة، الإلزام من عدمه بيعتمد على غنى الدولة ولا لا؟ نعم، الإجابة نعم. الإلزام من عدمه مرتبط بقدرة الدولة على الإنفاق على التعليم. يبقى الإلزام من عدمه مرتبط بالدرجة الأولى بقدرة الدولة على الإنفاق على التعليم. نظام التعليم في اليابان بينقسم شأن بقية دول العالم إلى 3 مراحل: ابتدائي ومتوسط وجامعي. والمتوسط بعض الدول بتسميه الإعدادي. وفي دول يعني في مسميات متعددة. في دول بتسمي المرحلة الأولى، المرحلة الثانية، المرحلة الثالثة. المرحلة الأولى مقصود بها الابتدائي، المرحلة الثانية المقصود بها إعدادي مع ثانوي، المرحلة الثالثة مقصود بها الجامعة. وفي تقسيمات كتير يعني أنا مش هاخد فيها، خلينا نسميها ابتدائي، متوسط، ثانوي. نعم؟ عندنا سؤال؟ أهداف التعليم الياباني. لما نقرأ هذه الشريحة ونشوف أهداف التعليم الياباني هنلاقي ملخصها إعداد مواطن صالح. الملخص في هذه الشريحة أهداف التعليم الياباني إعداد مواطن صالح. يعني إيه بقى؟ طيب ننمي هذا المواطن تنمية شاملة، تنمية شاملة للشخصية. إزاي؟ يعني نعد الأبناء أو المتعلمين في جوانب العقلية والجسمية والروحية. طيب لما نتكلم في الإعداد العقلي والجسمي والروحي وناخد دي في مراحل التعليم ونيجي نطبقها في الفصل، كيف نعد المتعلمين في المراحل الثلاثة، في الابتدائي والإعدادي والثانوي. خلي الجامعة شوية على جنب. شو رأيكم؟ الإعداد العقلي ما هو وكيف؟ من يجيب؟ أول واحد رفع يده، اتفضل. خلينا رفع يدها هنا. في اتفضل. شكرا. حد تاني؟ طيب هو الأول يعني إيه إعداد عقلي للفرد؟ السؤال المهم: ماذا نعمل بالإعداد العقلي والإعداد الروحي والإعداد الجسمي؟ خلي بالكم أن هذا الإعداد هيختلف في آلياته باختلاف المرحلة العمرية. بمعنى لو اتكلمت عن الإعداد الروحي أركز عليه أكثر في ابتدائي ولا في الثانوي ولا في الجامعة؟
في الابتدائي. ليه؟ لأن الإعداد الروحي مهم جدا في المراحل العمرية المبكرة. طيب لما اتكلم عن الإعداد العقلي يبقى أهم في الابتدائي ولا الإعدادي ولا الثانوي؟ الثانوي. الإعداد العقلي صحيح. طب لما اتكلم عن الإعداد الجسمي، الإعدادي والثانوي، الجسم الحقيقة مقصود به إيه؟ يعني المقررات الدراسية والأنشطة المدرسية تهتم بالتربية الرياضية والتربية الأخلاقية أيضا. طبعا تهتم بكل هذه الأنماط، إنما في المرحلة الابتدائية أهتم صحيح بالألعاب والتربية الرياضية والترويح بالنفس وغيره، بس لما أطلع إعدادي حيث بداية مرحلة المراهقة أبدأ أهتم وأكد على الإعداد الجسدي. ده بس فكرة عامة عن الإعداد العقلي. طبعا الإعداد العقلي من خلال المقررات الدراسية التي تخاطب العقل وتتحدى الأفكار وتستثير فكر المتعلمين. الإعداد العقلي يعني أركز على كيفية يعني اكتساب المعلومة وكيفية معرفة الحقيقة وأساليب التفكير المختلفة اللي المفروض الطالب يفكر فيها. الإعداد الجسدي بيركز على الجسم والتربية الرياضية والبنية الجسدية الصحيحة. الإعداد الروحي بيتكلم عن القيم والأخلاق والعادات والتقاليد والانتماء وحب الوطن وإلى آخره. نعم. طبعا. والجسدي كمان. وزميلكم بيقول مش المفروض ان المرحله الابتدائيه يبقى فيها كل ده؟ قلت له طبعا، بس في اولويات. يعني حتى الجامعه حتى انتم الان المفروض يتعمل لكم اعداد عقلي واعداد جسدي واعداد روحي. بس نركز على انه اكتر في الجامعه العقلي، لان انتم خلاص المفروض فيما سبق تكونت عندكم الاعداد الجسدي وما شاء الله كلكم بنيه قويه. وطبعا الاعداد الروحي بالتاكيد كلكم تقدروا تميزوا بين الخطا والصح، تقدروا تتكلموا عن الاخلاق، تقدروا تتكلموا عن القيم، تقدروا تتكلموا عن الانتماء، مين بينتمي مين مش بينتمي الى اخره. انما فعلا في المرحله المبكره في الطفوله المفروض بنركز على انواع الاعداد الانسان ككل متكامل. دي الاساس. وزي ما بنقول يعني هي مرحله البناء الاساسي، مرحله اللي نضع فيها البذور. البذور هتبقى صالحه ونراعيها هناخد ثمره كويسه. طيب اخر شريحه هتكلم فيها تنظيم التعليم الياباني. في طبعا تعليم قبل المدرسي اللي هو بيقابل عندنا الكي جي 1 والكي جي 2، ودي مراحل يعني غير الزاميه. بعد كده بيبقى في تعليم ابتدائي ثم تعليم ثانوي ثم تعليم جامعي. هقف عند هذا الحد ان شاء الله نستكمل المحاضره القادمه.